سلام، مازال كتفكري شنو توجدي للصباح ديال العيد؟ كنقترح عليك هذا الكيك هذا اللي ساهل، مكونات الاقتصاديه، كنظن متوفر في اي دار، والمذاق ديالو كيجي كيحمق. اجي تشوفوا معايا. في bol كندير البيض، مقادير مضبوطة غادي نخليها لكم اسفل الفيديو. كنضيف sachet vanille والسكر، قريصه الملحه. كنخلط كلشي وكنضيف الزيت تدريجيا، ما تضيفوش في دقه. ومن بعد كنضيف الحليب، كنضيف الدقيق تدريجيا، واحد شوية ديال الكاكاو المر اللي تكون نوعية جيده. عندي هنا جوج ساشيات ديال الخميره ديال الحلويات. من بعد كنخلط الخليط ديالي وكنصفيه في الصفايه هكا باش كنتفادى يبقاو فيه ديك الكريات ديال الدقيق. ومن بعد كنخويه في الطاوه اللي تكون مدهونه بشوية ديال الزيت ومرشوشه بشوية ديال الدقيق، وكندخلو الفرن يطيب بشكل عادي كيف ما كنطيبوا الكيك ديالنا. من بعد ما كطيب كنخليوها حتى كتدفع واحد شويه، ومن بعد كنقلبوها في الطبسيل اللي غادي نقدموها. كندوزو نحضروا الحشوه. عندي هنا في كاسرونه جوج كيسان ديال الحليب، واحد جوج معالق كبار ديال crème pâtissière، جوج معالق كبار ديال النشا عفوا، واحد sachet ديال vanille والسكر اللي كيبقى على حسب الذوق. وصافي كنخلطوا كلشي وكنوضعوها فوق النار مهيله حتى كتعقد مع التحرك مستمر. من بعد كنخويوها فوق الكيك ديالنا. ومن بعد خديت ال poche، درت فيها واحد طاني شوكولا، درتها التخطيط هكا بحال كيف ما كتلاحظوا في الفيديو. خديت cure-dent وخططت على شكل ميفاي وزيد شوية ديال الكركمي جوانب وصافي. وبصحه وراحه، وكيف العادة ما تنساوش تشاركوا معايا تطبيقاتكم، وعيدكم مبارك مسبقا. بسلام.